السلام عليكم، مرحبا بكم معنا خاوتي في فيديو جديد. جبنا لكم سيارتين للبيع، لكن قبل ما نبداو في تفاصيل هذا الفيديو ما تنسوش دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باه يوصلكم كل جديد. والآن ما نطولوش عليكم ونروح نشوفوا السيارات اللي جبناها لكم مع بعض. وكما قاعدين تشوفوا هذه السيارة الأولى وكامل التفاصيل هاكم قاعدين تشوفوا فيها معنا، وكامل التفاصيل عن السيارة هذه راهي قدامكم. واللي مهتم بالسيارة وشاف انه السيارة تساعده ما عليه غير يتصل على الرقم ويتفاهم مع مول السيارة. والآن نروحوا للسيارة الثانية، كما قاعدين تشوفوا كل التفاصيل راهي قدامكم. واللي راهو intéressé بهذه السيارة ما عليه غير يتصل برقم الهاتف اللي ظاهر في الصورة. إذا كنت أنت من المهتمين بالسيارات المستعملة ما عليك غير الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باه يوصلك كل جديد.